خارج عبد الوطن. فيديو ديال اليوم غادي نهضروا فيها شويه على المشاكل اللي عندنا في الفرقه وعلى الاستقاله ديال الزيات، وغنشوفوا الناس اللي خارجه كتغوت وداك الشيء. دابا بون الاستقاله ديال الزيات ما جاتش في الوقت ديالها المناسب. هنا كنتوجه انا للسي زيات كنقول ليه فوالا بان هذا لو مومون هذا ماشي الي با بيان شوازي، باسكو ما غاديش تخرج دابا، باقا الشامبيونا كيلكو جور غتبدا الشامبيونا، باقي ما درنا ستاج، ما درنا دي ريكروتمون، ما وجدنا الفرقه، ما درنا حتى شي حاجه. هذا الشيء هذا كله غادي يضرب عليك في الاخر ويقول لك فوالا ديجا بداو كيتهموك بالهروب. دوك يقولوا لك هربتي عكافتي من المسؤوليه، رغم انك انت ملي جيتي لافاجا جيتي وبينتي على خدمه كبيره ونقصتي من الديون حوالي 3 المليار، وجبتي في عامين جبتي جوج ديال لي تيتر في الكوب دافريك، كوب دلاكا، في السوبر، وجبتي الشامبيونا وتكلاسيتي الوصافه. وهذا الشيء هذا ضر شي ناس، اللي ما بغاوش هذا الموديل هذا ينجح واللي كيعكلوا فيكم. حنا غنرجعوا لهذا الشيء هذا. دونك سي زيات حنا كنطالبوا بك، عرفنا الله غالب، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. هاد الناس هادو فاتوا القياس، الناس كتسب، الناس كتعيط في التليفون كتسبك، الناس كتصيفط ميساجات في واتساب كتسبك، الناس كتخرج كله كيشكي يقول لك ملي عرفوا القضيه بان القضيه راه صعيبه بزاف، الناس تراجعت تقول لك حنا ما كناش كنقولوا ليه سير، كنا كنقولوا ليه الشماته، وكنا كنقولوا ليه شفار، وكنا كنقولوا ليه سقرام، وكنا كنقولوا ليه جيعان، وكنا كنقولوا ليه كبور وكاع الاسماء. دونك حنا عارفين بان الضغط هذا كله هو اللي خلاك تقدم الاستقاله، ولكن الاستقاله ماشي في الوقت ديالها دابا. وهنا كنتوجه للمنخرطين وكنتوجه لاعضاء المكتب كما في الفاجا وكما في الماستير ديال الفاجا. يعني نتوما ما خصكمش تقبلوا الاستقاله، غادي ندوزوا لا سيزون ديالنا مسيو زياد الى عاد شهر 6 ولا ملي تسالي الشامبيونا، ديك الساعه تقدر تعلن على جمع عام ودير جمع عام ديالك وتمشي، وديك الساعه بون حتى شي واحد ما غينسى خيرك الا الجاحد هو اللي غادي ينسى الخير ديالك وما قدمتي انت والمكتب ديالك للفاجا. وحنا عارفينك هادشي هذا مخدوم، هادشي مدروس. الناس خارجه عندنا ماتش ديال الكوب دافريك مع الزمالك، لاعبين مع الزمالك عباد دابا باقا 4 ايام الزمالك، فرقه كلها مريضه والناس كتغوت بانتدابات. اللي خص يعرف بنادم وان انتدابات كلشي كيطالب بانتدابات، ولكن كاين المطالبه والمطالبه. كاين المطالبه الناس اللي كتبغي، اللي باغا الفرقه ديالها، اللي كتعول الفرقه ديالها، اللي باغا الفرقه ديالها تزيد لقدام. كتشوف ان كاين بعض الخصائص في بعض المراكز اللي كطالب بها، ماشي الناس اللي خارجه مدفوعه باش كتغوت. واش حنا دينا الشامبيونا عباد الله وبنادم خارج كيغوت على الانتدابات؟ ودابا حنا غادي تبداو الشامبيونا، ننفرض ان ما درناش انتدابات دابا، ما درناهمش، ما جبنا حتى واحد. غادي تبدا الشامبيونا، غادي يلعبوا 2 ماتشات، غادي يتحل الميركاتو ديال الشتاء، غادي نجيبوا لعابه. دونك علاش هاد الناس هادو مدفوعين؟ سبحان الله، نفس العناصر هي اللي كتخرج، نفس العناصر اللي كتغوت، نفس العناصر اللي كتسب، عارفينهم انهم مدفوعين. هاد الناس هادو هاد الموديل هذا ما نجح. شكون اللي دافعهم بودريقه، بلا ما نبقاو نديرو القضيه ديال السريع، ما كنسمعوا حتى شي واحد. وهنا كنبغي نتوجه لواحد ميخي بودريقه، الا كان عاطيني درهم ولا شي خطره هزيت على التليفون وقلت لي عاوني وانا محتاجك عا فرقه ولا هادي، على التقليد يخرج يقولها. حنا كنبغيو اللوغو، كنبغي الرجاء قبل ما يتزاد بودريقه هو اللي وراء هذا الشيء هذا كامل. بودريقه اللي كيدقدق في هذه الفرقه هذه، بودريقه اللي ما باغيش هذا الموديل هذا ينجح. واش عباد الله ذاك النهار خارج مكومونتي كيقول لهم اتصلت هو ديال وجده قال لي حتى واحد ما هضر مع النفاتي. انت مالك نتايا خارج ذاك النهار كيقول لهم شكرا السيده نبيله، هذيك السيده المندوبه ديال الساعه في جهه الدار بلا سطات، حتى ما تعيط لي راجل سنسطله ولا معضابو في ولادي، قال لهم ماشي انا ولا قد هكا ولا صغير. دونك نتايا ما بغيتيش تفرق الفرقه العالم كله، ولكن تحتي في مكتب ديال ولاد الناس. حيت كون كان هذا المكتب هذا فيهم التحرميات نورمالمون يجبدوا لك الحفظ. داكشي ديك 28 شكل اللي سيريتي في نهار واحد تجبد. وهنا كنتوجه للمنخرطين، نتمنى على الله هذيك 140 ولا 130 منخرط، نتمنى على الله يكونوا شي 2 ولا 3 ويكونوا رجال ويصيفطوا باقي ولا رساله لوكيل جلاله الملك وتجبد هذاك الدوسي، حتى هذاك الدوسي دار فيه غير الحفظ ماشي براءه. باقي نقدروا نجبدوا بزاف د الحوايج، ولكن الدوسي راه كاين فيه ان اكسبير كونطابل اللي جبد 27 مليار. راه شوف باش تسيني 28 شيك هذه ما سياسه ديال الهريه، والشيك في هذه الشركه وشيك لهذه الشركه وشيك لهذا الاخ وشيك هذا الشيء هذا درتيه. حنا مشيتي في حالتك، الناس اللي كتهم زياد بالهرب هو اللي درتي انت. جيتي درتي جمع عام ناض فيه الفوضى، كانوا معاك الحياحه، واحد الحياحه سنيتي الولد 4 سنين باش ما يدويش، سنيتي ليه 4 سنين في الراجا، لصقتيه في الراجا. زيد على ذلك اللعابه اللي جبتي بوخريس، المعتز، صلاح الدين السماعي اللي زلتوه من كار، وساكونا اللي ما تخلص، كراو اللي ما تخلص، قداوي، جحوح، المعتز، إسن، سعيد عبد الفتاح. شكون ديال اللعابه
اللي درتي ديري تيج اللي دابا كيخلص فيهم هذا المكتب، هذا المكتب اللي كيغسل لك فلوسك اللي خليتي انت في اللاجا وانت ما بغيتيش تعاق، ما باغيش تعاونهم، انت كتحفل، انت ما بينك وبين اللاجا والو، هذا تغمق على عباد تقول ما جاو، اللي راه جاو ما كيحطش يدو في يد النصاري ويدو في يد ايت منا، اللي راه جاو ما كيعيطش لاجون ديال ديندا كيقول ليه نعطيك 20 مليون وما تمشيش تفسق معاهم، اللي راه جاو ما كيعيطش العذراف وكيقول لي ما تمشيش غادي تمشي للبركان، هادو هما اللاجاوين، انت ما بينك وبين اللاجا والو، انت ما في دمكم ما كانوش كيعرفوك ابو طريقه، في دمكم ما كيعرفوكش، كانوا كيعرفوك البنايه مولين الكلاسي ديال الياجور الصباغه ومولين الحديد، مولين جيتي للراجا درتي سميه، جيتي للراجا دخلتي للقصر، دارت عليك الراجا خير كبير، خسر واحد القضيه، شتي الراجا اللي كيظلمها ولا اللي كيدير فيها العار ما كتخرجش ليه طريفه، ومازال غادي نشوفوا، مازال غادي نشوفوا، فهمتيني مازال غنشوفوا، ولوك الانتخابات اللي كتوجد لهم هذاك المشارك اللي باغي تشري معاه المعفه هو اللي غادي يجي يضرب السلطان. ومرتضى منصور راه كان ورب بالمقله في مصر كيسكت كلشي منه السيسي، راه ضربوه مع الله بجوج، وانا قسما بالله وما فاكش هاد الفرقه غنبقى مقابلك وغنفكروا عباد الله شنو درتي وقت الانتخابات ولا درتي الفاجا في وقت الانتخابات، وانا عارف غتخرج كلابك وكلابك ما على باليش بهم، حيت دابا واحد القضيه غادي تخرج دوك الصباحات ديالك اللي كتخلص وغتخرج الكلاب ديالك اللي ما غيعجبهم الهضره، وكلاب كما معروفين وتفضحوا، وهادو الكلاب اللي كيخرجوا راه حتى واحد ما باغي الفرقه وحتى واحد ما كتستافد منه الفرقه، راه كاين اللي ما كيوصلش للتيران، ولكن نتايا ما بغيتيش تعيق فرقه، الناس جايين خدامين انت كتلقى ليهم كيبغيو يديروا غير كونطرا مع العاب، كتدخل ليه كتعيط للعاب، لكن راك خارج بخمسه هضرت معاه هو باي صفه هضرتي معاه هو، علاش خليه عندك غسيلنا كتخرجوا خليه عندك، ولكن لا اله الا الله محمد رسول الله، هذا الشيء هذا كله غادي نهضروا فيه من بعد، وقسما بالله يخرجوا كلابك غنقابلك انت، قسما بالله ما كنخاف من حتى شي واحد، وهاد الفرقه هادي غنتحاربوا عليها، غادي نموتوا على هاد الفرقه هادي، وانتايا ما بغيتيش تفرقها، وانا غنبقى مقابلك، ولا كنتوجه لمكتب مسير كونوا رجال وجبدوا لك الحفظ، هذاك الحفظ راه باش دار الحفظ راه ما عرفت شنو، هذاك الحفظ هذاك خصو يتجبد، رساله لوكيل جلاله الملك، وخليوه عاوتاني يبقى ما بين الفرقه الولائيه والفرقه القضائيه، كما كيدير لكم هو العراقيل ديروا ليه نتوما، العراقيل، هاد السيد هذا بزاف، راه انا والطوفان اللي كاينين، انا هو رب المقله، انا اللي خصني ندير الرجا، وكتخرج كلامك كيسبوا في اوزان، بنادم ما كيعرفش اوزان اش كيسوى، اوزان كل ما اوزان حنا ضربنا الحال، وبزاف غيبداو يقول لك ما كنطبقش الاوزان، وقسما بالله اللي كيقسم ويلزم وبرحمه امي وبراس ولادي ما عمرني شفت لا اوزان لا زيات لا حتى واحد في هذا المكتب، كندافعوا على الموديل، وهذاك اوزان ملي كتكون شي حريره هو اللي كيقصد الداخليه، هو اللي كيقصد الجامعه، راه حسني بن سليمان كيتشهر، ديتي نتايا شوفوا جماهير اللي كتعاين اوزان واللي ما عارفه سامعه، راه كاينين منخرطين، يخرج عام منخرط واحد يقول لك اوزان ما مزيانش، قسما بالله تنسد هذا الفيسبوك، قسما بالله، ولكن هذا الشيء كله شكون يديروا بودريقه، كيخرج كلابو كيشوه الناس في السمعه ديالهم، كيشوه الناس في الاعراض ديالهم، هذا الشيء عيقتي بزاف في التلقان، ولكن الا كانوا عباد الله كيخافوا منك انا غنخرج لك وغنبقى مقابلك، حيت انت اللي غرقتي الفرقه وانت اللي هربتي خليتيها الحسبان وزدتي، مشيتي لغبي مشيتي لمكه وخليتي روينه نهضه في اللاجا، ملي جاو هاد الناس هادو وبداو كيخدموا، هادو ما ضربوك نتايا، ضربوك مع الارض، راه في عامين 3 تيترات هو صافا، انت راك جيتي جبتي شامبيون كوب شامبيونات على الغير كلشي كيدوي، وجبتيها في السماء، ولينا كنشوفوا هاد الفرقه، انت اللي سديتي سونتر دو فورماسيون، ومصيفط الهدهود اللي ولينا باغي نجيبوه بالفلوس، ومصيفط العرجون، ومصيفط السعدان، ومصيفط الزبعون اللي مضاربين عليه، وساد سونتر دو فورماسيون، هادشي راه عيقتي بزاف، راك ديك الفرقه، وكنقولها لك كاين واحد المسخ اللي خارج كيقول كنت كنطبل البودريقه، ماشي كنطبل ليه، حيت دابا حاليا الا رجعنا للور 4 سنين وكان حسبان غادي نقول خص بودريقه يجي، ولكن ملي جاو هاد الناس هادو احسن من بودريقه بزاف، هادو ما غرقوا راجا، حيت هاد الزيات كان بغى يغرق راجا قبل ما يمشي حتى هو غيبدا يسيني في الشيكات وغيسيني اللعابه وغيقول لي سير تخلص من الجامعه، ولكن هاد السيد هذا مابغاش يدير هاد الخدمه هادي. واحد القضيه اخرى، هاد السيد هذا راه عنده إلماس سالاريال اللي كبيره بزاف، هاد السيد هذا خليوه يخدم ترونكيل، دفعتوه انتدابات تا ولا جيب نقاو جيب هذاك خينا، ديما كنديروا نفس الاغراض، خليو الناس تخدم، راه كاع رجاويين الا نتوما كاع الناس رجعون، والناس انا ملي كنقول انتدابات حنا قلنا انتدابات، وخاصنا اريار غوش، خاصنا واحد مليون ريكيبيراتور، خاصنا انيلي، يعني 2 لعابه ولا 3، ملي كنخرجوا كنغوتوا بحال الفرقه مدقدقه، فقير الله دات شامبيونه، هذوك اللعابه ملي كيحلوا الفيسبوك كيسمعوا الانتدابات كيبان لهم كيقول لك بحال حنا ماشي كواريه، وصلنا للدومي فينال بنادم كينوض كيقول لي لا راه ماشي هادي بالالقاب، بحال حنا العام اللي فات خسرنا الفينال ديال الشامبيونز ليغ بلانتيات، حنا ما مشيناش صفقنا ورجعنا، ما فتناش المجموعات ما فتناهمش،
ما فتناش مجموعه ديال الكوب د لاكاف. حاول يكون هكا اللي جات ضربتنا في الدار البيضاء، دات كاليفيكاسيون من الدار البيضاء بلي تيموبيل فبقى كتهبس الحجاب. وهاد الناس اول بارتيسيباسيون ليهم في الشامبيونز ليغ وصلوا للدومي فينال بلاد ما عجباش. بلاد ما الناس خارجه شي مريقيه انا ما فرحاش بالبطوله كاع لا تفرح بها، حيت ما ديتي منها حتى انت. انا ما فرحاش بالبطوله كاع لا تفرح، كتقلبوا على خلاها واللي شتت الله يجعل ربي شتو دنيا واخره. ودابا بغيت ندوز عند واحد الحولي واحد القرد حيت كاين شي وجوه بحال الحولي ديال كيقولوا ليه النرويج، وجوه ديال بحال دوك الحوال دوك البراكه ديال الوجده، واحد المخنفر هذا ما بينه وبين الرجاء على الخير والاحسان كيسترزق من الرجاء مريقي. كيقولوا ليه النرويج، كيقولش كان خدام في شي فيلم ديال الحلوف وقيلا في النرويج كيقولش كلمه بالونجلي، ما كيكتب ستاتي كيكتبوا ليه الناس. واحد كان كيخلص على عباد الله طوابل باش عاد يجي جاب غير شي عرس سيرفات عباد الله ولا رجاوي كيسقيو عليه قدامو مشكين، كيدخل من السب صنداله ديال 300 قدامو مشكين قدامو عنقو مقلد، ما كيعرف رجا ما كيعرف حتى شي حاجه، كيدير في الفتنه لعباد الله. وانا غنبقى وراك المسخ، انا غادي نبقى وراك المسخ. راك جيتي تشري عرس سيرفات لقيتي الدراري دايرين ديبلاسمون مشيتي معاهم، انا ما كنتي كتعرف راك تفرجتي مع دري صاحبي اللعابه ما كتعرفهمش، تبعتي زمامه شريتي كاميرا بغيتي تحطها حداه، داك الماتيال ديال علمناهم السعي سبقونا للديور الكبار. راك انت كتسترسخ. راه كانوا عندي اوديوات ديالك كتطلب هذاك اللي بلوكا لك لاباج اللي كان كيقول لك دير اعتذار كتقول لي ماشي انا ما نبغوش، راه كتصور من اليوتيوب وكتسترسخ من الرجاء وما كتحشمش. داك النهار خرجتي على بن حليف 20,000 درهم 20,000 درهم خرجتي على السيد فيها وتوقيف، ما كتحشمش وكدير الفتنه انت ولا شي وحدين اخرين وكتبقى هروي. امي ما قاريش عندك 2 جرون ديال حولي ديال وجده ديال تمحدات وانا غنبقى حاضيك نتايا. وهنا كنبغي نتسد هاد القوس هادو، كنبغي نتوجه للمنخرطين حاولوا ما تقبلوش وحاولوا تضغطوا على هاد السيد هذا على السي زياد باش ما يقدمش استقاله، واعضاء المكتب المسير حاولوا ضغطوا عليه باش يكمل معنا غير لا سيزون ويبدا لا سيزون تبدا الخدمه ديال لا سيزون. حيت هاد الشيء هذا غادي يدينا للهلاك، وراك الفلوس غادا تجي يعني راه غادي تقاد عليك. حنا ولينا كنشوفوا هاد الفرقه، حنا سمعنا بانهم سنوا ل8، حنا شفنا الزبيده شفنا مذكور شفنا سكحال شفنا جدراري اللي جايين ولاد الفرقه دونك يسببوا. الرجاء ديما كانت كتدي التيتات بولاد الفرقه، وهما ولاد الفرقه هاد العام دخلوا راه بينوا اللعابه اللي تعطاتهم لوكازيون بينوا دونك ماشي. وكاينين شي وحدين معاك السي زياد اللي كيجلسوا معاك بالليل في الريستورون راه كيخرجوا الهضره، هذا ميساج ليهم اللي كيخرجوا الهضره دوك الصفحات ديال النفاق وكيخرجوا الهضره لعباد الله وكيخرجوا السير ديالنا. انا دابا مبغيتش نسمي الخطبه الجايه غادي نسمي هذوك اللي كيجلسوا معاك هما اللي كيخرجوا الهضره، هما اللي كيكونوا معاك كيخرجوا كيديروا التليفون وكيعيطوا. وديما رجاء وعاش الملك.